صباح النور لي زامي، صافا لاباس عليكم؟ جيسبر كي فوز علي بيان. مرحبا بكم في فيديو جديد على القناه. دونك غادي نبان لكم يلا فايقه اول نهار في العطله. اليوم درت شويه لا غراس ماتيني صراحه، يعني صفاق مع 7 الصباح. دونك بقيت كل شويه تنوض معاه. المهم بقى مع حدايا في الشومبر كيتفرج، ولكن بقيت دايره بالي معاه. دونك ما نعستش داك النعاس ما بقيت مخشيه في بلاصتي. دونك شي حاجه اللي زوينه ما كنقدروش نديروها كل نهار. دونك اليوم قررت انني ندير لكم اون روتين فيك انا في الدار. قلت شحال هادي ما صورت لكم هاد لو ستيل دو فيديو. دونك قلت علاش لا ما بارطاجيش معكم هكا تجميع غابيد ديال الدار، شنو غادي ندير للغدا، شنو المهم واحد لا غوسيت سيمانه وانا حتى كنبدا لا فيديو. والله الا عندي دي بارتي شي 5 دقائق ديال لي بارتي مفرقين، مي جا داكشي مخربق وقلت ما غاديش نحط لكم لا فيديو هكا مخربقه. وكنت صورت لكم هكا عراضه ديال الرفيسه عند بلاتي، داكشي داز زوين مي ما حتى هو ما كملتوش وزابيتو. دونك اليوم غادي نبارطاجي معكم ان شاء الله لا غوسيت. خصني غير نمشي ناخذ لي زانغريديون كاملين باسكو ديما كنسى لا شابور ولا ما كنلقاهاش يعني بارطو. دونك غادي ناخذ غير لا شابور هي اللي بقات خاصاني ونشاركها معكم. سينو بيان سور كيف قلت لكم غنشارك معكم لا روتين ديالي ديال النهار، ندير لكم واحد لو بوتي انبوكسين. المهم ها نتوما معايا هذا النهار، ما تديوش على صوتي، غادي غير نفطر ونصحصح معكم. دونك ها نتوما معايا كنقول لكم ا توتالور. فوالا لي زامي، شوفوا يعني شكون اللي عنده لي فاكونس؟ شكون اللي عنده لي فاكونس؟ سميتو بيبي. دونك كملت كيفاش درت ان فري كو دو بروبر. شوفوا المرايات ها هما زدتهم، نسيت ما وريتهمش ليكم. دونك زدت غير جوج وشوفوا بان الفرق فريمون كبير. دونك وجاو سونطري صراحه، جاو زوينين. هبطت لتحت، عارفين شنو درت هانتوما باش برافو مون امور. شوفوا يعني صرا عنده الحس ديكوراتيف، راه يعني الي مانياك وكيعرف لي ديتاي ديال الدار. برافو مامو، تي ان شامبيون. برافو عليك بزاف. وي برافو. حتى انا كنحماق عليك. انا اي لوف يو، انا اي لوف يو. دونك فوالا الدار ها هي نيكل. دونك غادي ندير اون بيتيت توش ديال جاردان ديسونس. دونك عارفين فاش كنسالي كنرش رشيشات ديال لو سبراي. سينو هاد الساشي اللي كيبان لكم راه ديال انبوكسينغ. اليوم غندير لكم
ان شاء الله انبوكسينغ. دونك هانتوما معايا. المهم شوفوا كوزينتي حتى هي كتشعل. عرفتوا فاش كتبركوا في الدار صراحه فرق شاسع باغابوغ فاش كتكونوا عندكم ما يتقدى. دوك لي ساشي فيهم الخيار وفيهم بطاطا. غادي ندير ان شاء الله اون سالاد وندير الوجد غديوه ديالنا. دونك هانتوما معانا. لي زامي بون من تماره ومن كنت مشعكه والبيجامه تاليت كملت كيف ما شفتوا شغالي ديال الدار. صاوبت اون سالاد غادي نوض نوريها لكم. ما صورتش لكم لي زيتاب حيت درت غير شوفوا يا ناس كيطل درت غير خيار ومايس وطون. المهم لا غوسيت ديال اللي غادي ندير ديال واحد لي كروكيط هما اللي بغيت نشارك معكم. راه درت البطاطا تطلق غير توجد ونشارك معكم لي زيتاب كاملين. فوالا هادشي اللي غندير. وغنسلق شويه ديال ستيك. شوفوا يا ناس مسكين راه مريض. انت باقي مريض مامو قطعنا الشعير شفتوا. دونك بغيت نبارطاجي معكم قبل ما ندوز. شوفوا درت هاد لابوكل. شوفوا كيفاش جات. المهم بدلت الستيل شحال ما عمرني ما درت هاد الستيل ديال لي بوكل. دونك نطلعوا شي لو مغال. واخا في الدار ديما كنقولها لكم هادي من شحال هادي ديما الواحد واخا في الدار خصو يلبس ويتقاد باش يطلع لو مغال. و ميم طون يعني ماشي خصنا نتفركسوا غير في الزنقه. المهم هذه انا عندي اون دوفيز في الدار كنلبس ونتقاد يعني بلوس كاع كنتقاد اكثر مني كنكون خارجه في الزنقه. دونك فوالا غنشارك معكم واحد لي زارتيكل اللي ديما كنبغي نبارطاجيهم معكم حيتاش هادو بالنسبه للبنات لي فوالي ولا البنات اللي ماشي فوالي ديال لاباج حجابي لوك. ديجا شاركت معكم شحال من حاجه ديالهم. دونك اول ارتيكل عندهم هو هاد لا توني. المهم هما تيبيعوا لي توني دو بيس بزاف صراحه اللي كيجوني انا تري بون افير باسكو ما كتبقاوش تقلبوا باش ناسقوا لي كولور. دونك لو او ديالها كيجي بحال هكا و صوفا كيف ما شفتوا فريمون سخان في هاد لا بيريود. و لو بونطالون ديالهم كيجي هكا خضر سامبل. وشوفوا الفصاله ديالو فريمون زوينه و الاستيك من هنا. بيان سور كاينين بزاف ديال لي طاي. دونك هذا لو بروميير موديل. سينو نخلي لكم لو كونت انستغرام ديالهم لتحت و نيميرو واتساب. لو دوزيام ارتيكل هو هاد لا توني هادي هادشي كيجي بحال هكا نوار. لو او بحال هكا بلو ديتاي ديال بابيون. والبونطالون فيه لو رابيل ديال البابيون اللي في لو او. سمحوا لي يعني داير تيتفرج. دونك لو بونطالون داير بحال هكا. كاينه هاد لا توني هادي سي بلوس سبور و كلاس. دونك بجوج كتجي. دونك كاين لو او داير بحال هكا طوال. هادشي كله فريمون طويل و كاش فيس بوغ بنات يعني لي فوالي. و لي ديتاي ديال لي مانش دايرين بحال هكا على شكل شوميز. وهذا قطن. و لو بونطالون ديالو حتى هو قطن كله سامبل و حكميني فيه. دونك قطن غولي فيه. المهم فيه ماتنينا تويت يعني كان عنده في لي سميمات راكم عارفين في ليلسات دغيا تيموتوا. دونك كيف قلت لكم لو مونطو كيجي بحال هكا. القب ديالو بلا فورور هكا بالنوار كيتحيد. و لي ديتاي هنايا في السلسله ديالو. دونك فوالا صراحه عندهم دي زارتيكل زوينين وعندهم ان تري لارج شو كيجيبوا لا نوفوتي يعني كل مره. دونك فوالا هادشي اللي كاين. اون فوا نوض نبدا نوجد لي كروكيت ديالي. ها نتوما معايا زعما لا غوسيت ديال لي كروكيت بالبوم دو تيغ اللي قلت لكم فريمون ساهله. هذه كانت فاتاسي كاينه اخت اسامه في تيك توك لقاتها وشحال وانا مشهياها وقلت اليوم ضروري غادي نديرها فيكو انا في الدار. دونك هادو سلقت البطاطا. هنا سلقت 4 ديال البطاطات اولا 5 صغار وانتم كل الكونتيتي اللي غتبغيو. دونك درتهم بحال بوغي درتهم غير بلا فورشيت. غادي تزيدوا عليهم 2 بيضات. غتزيدوا عليهم معلقه ديال الزبده شويه البزار شويه الملحه وشويه الربيع ومعلقه كبيره ديال الطحين. دونك غادي تخلطوا كلشي و غادي ديروهم يعني دي دوا يعني اصابع طوال هكا. غادي تعمروهم بالفخوماج احمر وتدوروهم. وديك الساعه غادي ديروهم في البيض. ومن بعد عاوتاني ديروهم في الطحين. ديروهم باردون ديروهم في الطحين ديروهم في البيض وديروهم في لا شابلور وتقليوهم. انا لا شابلور اللي باقا ما عنديش وجيسبر اسامه ما ينساهاش ليا سينون لا ننساها راه غادي نقليهم غير بالبيض والطحين. دونك فوالا فريمون كيجيو ولداد باينه غيجيو ولداد. دونك ها نتوما معايا.
فوالا لي زامي. دونك هانتوما شوفوا كيفاش كتجي. دونك غطيتها بالسلوفان وغتخليوها في الثلاجه تبقى لمده نص ساعه حتى تشد فراتها، وديك الساعه غتخرجوها وديروا يعني تقدروا ديروها ديك كروكيط غون، تقدروا ديروها طوال، المهم نتوما واللوغو ديالكم. انا غادي نشوف الا جاتني سهله طوال غنديرهم، سينو غادي نديرهم دايرين، دونك بجوج غيجيو زوينين. وهانتوما معايا فوالا لي زامي. دونك هيا لا سالاد ديالي يلا درت لها صوص فينيغريت، دونك درتها كيف قلت لكم غير بخيار طون ومايز. لا داند باقا عاوتاني كنقلي، و البطاطا صراحه درتها دايره باسكو فريمون جات كتفرتت. واقيلا خصني ندير لا كونتيتي ديال البيض ناقصه اولا نزيد لا كونتيتي البطاطا باسكو جا فريمون خفيفه البطاطا. دونك فوالا مي المهم هو اللذه. دونك غادي نحطهم ونوريكم كيفاش جاو. لي زامي انا حليت لكم غير وحده باش تشوفوا كيفاش كتجي من الداخل. دونك فريمون الفرماج تيتجبد فاش تحلوها. المهم انا قليتهم غير بالحرش باسكو اسامه ما بقاش ليا لا شابلور، دونك ديبانيت بداكشي اللي عندي. وغنبان لكم درتهم كبار حيتاش ما تجمعاتش ليا، دونك كان خصني نسلق البطاطا دو بلوس، يا اما نكون كندير على هذا لا كونتيتي ديال البيض قلب. دونك فوالا مي المهم جاو زوينين وصافي. دونك هانتوما معايا لي في. بون بعد ما تغدينا جيت نبارطاجي معكم واحد لي دو ديليس من عند لاباج بروكينات. دونك البنات اللي عندهم انستغرام يطابيو بروكينات غادي يطلع لهم لاباج ديالهم، سينو غنحاول نخلي لكم لو كونتاكت ديالها في صندوق الوصف. كدير فريمون داكشي زوينين جد. دونك شوفوا لي كوكيز ديالها شحال زوينين وكيشهيو. دونك كدير لي كوكيز، كدير لي براوني، كدير لي غوفر. المهم عندها ان تري لارج شوا ديال هاد لي تروك هكا. دونك فريمون ça a l'air trop bon. دونك انايا يلا غنجربهم مي فريمون باينه لذاد. دونك كيف شفتوا بيان ديكوري داكشي زوين. عندكم شعره رابيد ولا بحال هكا، بحال دابا انا كون كان يانيس كيمشي ليكول يعني نبدا ندير ليه هكا في لا لانج بوكس ديالو. دونك فوالا هادشي قلت ضروري نبارطاجيها معكم فيكو يلاه وصلوني دابا. قلت علاش لا ما نشاركش معكم. وبيان سور كيديروا لي بري très raisonnable par rapport les pâtisseries. Donc voilà ندوز نقلب لا كاميرا باش نسد معكم لا فيديو. هلو باك لي زامي. بون بعد ما تغدينا رجعت لكم صراحه ديك كروكيت ديال بوم دو تيغ. اش غنقول لكم هما تعداو عليا وانا تعديت عليهم، مي بصراحه سي با اون ريسيت ا ريفير. دونك بور موا شوفوا تحلات ليا الطانكه. دونك كيف قلت لكم بور موا سي با اون ريسيت ا ريفير. ما عرفتش علاش، واش خصني نزيد البطاطا، ما حتى ما عطاوش لا كونتيتي ديال البطاطا بريسيز. مي هي جات لذيذه صراحه، كليناها ما بقاش منها. مي في هكا فاش كتبغيو تجمعوها فريمون مع البيض كتبقى مويلوز، دونك ما كتجمعش رابيدمون. وجاو كبار حيت ما يمكنش ندير اون بوتيت كونتيتي فيها الفرomاج، دونك ما جاوش زوينين يعني استيتيكمون ما جاوش زوينين. مي سينون لو غو الا كنتو بغيتو ديروهم يعني هكا رابيد. مي صراحه جو بريفير دو لوان المعقوده ديال العاديه اللي كنديرو دائما. دونك فوالا جيسبر تكون عجبتكم هاد لا فيديو ديال اليوم. كانت بلوس اون روتين تحفيزيه باش نعاونكم على انكم ديروا تنوضوا تسقاو وتصاوبوا غديوه في داركم وهذا. دونك فوالا و سورتو انكم تنوضوا تسقابلوا راسكم تسدوها في راسكم، هذه اهم حاجه. مي سينو انايا شوفوا واحد الضفر خسر لي يلا كنقلب على شي حاجه باش نغوتوشيه. المهم شويه طار. انا جو ديتيست الصباغه اللي كتكون مقشره، مي ما درتش لا بيرمانونت، خليتهم كيف قلت لكم يرتاحوا. دونك درت هاد لو غوز زوين درتو عند لو صالون لي سوكابيلو. شوفوا درت هنا لي باييت درتو هو ورجليا، قلت ارتاحوا باسكو بغيت نلبس واحد لي صوندال غوز، قلت ندير الغوز واخا ماشي وقته. فالو لي زامي. دونك كنقول لكم متنسوش انكم تشتركوا في القناه الا كنتم مشتركين، وتخليو لي لايك ولي كومونتير ديالكم زوينين. كنعطيكم رونديفو في فيديو ماجي ان شاء الله. جو في بلان دو بيزو. السلام عليكم.